بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. غادي نجاوب على التمرين الثاني. Soit la fonction f de trois variables x et y et z اللي كتساوي 4 x مربع زائد 3 y z زائد x z au carré. السؤال الأول تيقول لنا calculer les dérivés partiels premiers suivants: la dérivée partielle de la fonction f par rapport à x, la dérivée partielle de la fonction f par rapport à y, la dérivée partielle de la fonction f par rapport à z. وفي كل مرة عطاو لنا لي كونستون les deux variables الاخرين عطاو لنا شكون لي كونستون، وفي الاخير تيقول لنا اون ديدويغ لا ديفيرونسيال دو دي دو اف، يعني غادي نجمعو في لا دي دو اف لا ديفيرونسيال ديال فونكسيون اف لي 3 ديريفي بارسيال بثلاثة. هاد الحالة بحال التمرين الأول، غير كان عندنا لي دو في التمرين الأول لا فونكسيون اف بارابور دو فاريابل اكس إيكغيك، وفي هاد الحالة في هاد التمرين تزاد لينا الفاريابل الثالث اللي هو زد. غادي نبداو بلا ديريفي الأولى، لا ديريفي بارسيال دو فونكسيون اف إيكغيك زد سون دي كونستون كتساوي، غادي نعوضو لا فونكسيون اف بالقيمة ديالها اللي هي 4 إكس أو كاري بلس 3 إكغيك زد بلس إكس زد أو كاري. إكغيك إي زد سون دي كونستون. نديرو كيما كنا كنديرو في التمرين الأول، نحدو لي فاريابل والكونستون في واحد الجنب باش ما نتلفوش. عندنا إكغيك إي زد سون دي كونستون، الوغ لا ديريفي ديال إكغيك ولا زد يكون يساوي الصفر، وعندنا الفاريابل هو إكس. دابا غادي نجاوبو على نديرو الاشتقاق بطريقة عادية. عندنا 4 إكس أو كاري زائد 3 إكغيك زد بريم زائد إكس زد أو كاري بريم. عندنا 4 إكس أو كاري الاشتقاق ديالها كيخالف الصفر، واخا نفكو هاد الترم هذا 3 إكغيك زد و إكس زد أو كاري باش يبانو لينا 4 إكس أو كاري نخليوها زائد 3 إكغيك. المرة الأولى نشتقو إكغيك، المرة الثانية نخليو إكغيك ونشتقو زد. كذلك بالنسبة لهاد الترم إكس نشتقوه في المرة الأولى، زد أو كاري نخليوه زائد إكس نخليوه ونشتقو زد أو كاري في المرة الثانية اللي تساوي لينا. دابا يبانو لينا قاع شكون اللي كيساوي الصفر وشكون اللي غادي نشتقو. عندنا إكس 4 إكس أو كاري، إكس كيخالف الصفر يعني غادي نشتقوه، تصبح لينا 8 إكس. عندنا إكغيك كونستون و زد كونستون، يعني 3 إكغيك زد غادي يمشي غادي يساوي الصفر، لقاش الديري ديال الكونستون صفر. 3 إكغيك زد الاشتقاق ديال الزد، عندنا حتى الزد كونستون يعني هاد الترم غادي يمشي صفر. عندنا إكس ماشي كونستون فاريابل، هي الاشتقاق ديالو واحد في الزد أو كاري زد أو كاري. عندنا إكس في زد أو كاري الاشتقاق ديال زد أو كاري، عندنا زد أو كاري كونستون الاشتقاق ديالو صفر يعني الترم غادي يمشي. صبح لنا في الأخير 8 إكس بلس زد أو carré, ce qui implique la dérivée partielle de la fonction f par rapport à x, y et z constant est égale à 8x plus z au carré.
ندوزو لاشتقاق لا ديريفي الثانية ديال لا ديريفي بارسيال دو لا فونكسيون اف بارابور ا ايكغيك. نفس الطريقة غادي نجاوبو. هاد المرة اكس و زد هما لي كونستون، نعوضو لا فونكسيون اف بالقيمة ديالها، تصبح لينا y 4 x au carré plus 3yz plus x z au carré. x et z. عندنا x و z sont des constants. الديريفي ديالهم تكون تساوي الصفر. وعندنا y هو الفاريابل تكون تخالف الصفر. نديرو نفس الطريقة كما درنا في المرحلة اللي قبل. 4 اكس او كاري بريم زائد 3 y زد بريم زائد اكس زد او كاري بريم. غادي نفكو هاد لي تيرم بليس 3. المرة الأولى غادي نشتقو y ونخليو زد، وفي المرة الثانية غادي نشتقو زد ونخليو y زائد 4 اكس او كاري. عندنا اكس الاشتقاق ديال 4 اكس او كاري، عندنا اكس كونستون يعني الاشتقاق ديالو الصفر. عندنا 3 في الاشتقاق ديال ايكغيك في الزد. ايكغيك هو الفاريابل عندنا ماشي كونستون، يعني الاشتقاق ديال ايكغيك هو 1. 3 في 1 في الزد هي 3 زد. عندنا زائد 3 في ايكغيك في الاشتقاق ديال الزد. عندنا الزد كونستون يعني الاشتقاق ديالو الصفر، يعني 3 في ايكغيك في صفر يعني صفر. زائد y زائد الاشتقاق ديال x في زد او كاري، يعني x كونستون يعني تيرم غيساوي الصفر. وعندنا x في الاشتقاق ديال زد او كاري، كذلك زد او كاري. زد عندنا كونستون يعني غادي يكون نول صفر. هادشي كله غتبقى لينا غير 3 زد. إذا la dérivée partielle de la fonction f par rapport à y x et z constant يتساوي لينا 3 زد. ونفس الشيء بالنسبة la dérivée partielle de la fonction f par rapport à z. نعوضو f بالقيمة ديالها، ثلاثة y z plus x z au carré. x et y sont des constants. نفس الخطوات السابقة. عندنا x et y sont des constants يعني leur dérivée est égale à 0. وعندنا z هو الفاريابل. نفكو هاد الترم كما كنديرو. 4 اكس او كاري بريم زائد 3 y بريم زائد x بريم زد او كاري x او كاري بريم. عندنا 4 اكس او كاري، الاشتقاق ديال 4 اكس او كاري عندنا x كونستون يعني 4 اكس الديريفي ديالو صفر.
عندنا y كونستون، يعني 3 في الاشتقاق ديال y اللي هو الصفر، يعني 3 في صفر في زد صفر. عندنا 3 في y في زد بريم، زد بريم هو الفاريابل، يعني الاشتقاق ديال 1 3 في y في 1 يعني 3 y. عندنا x بريم في زد و كاري، الاشتقاق ديال x عندنا كونستون الترم غادي يمشي يعني الصفر. عندنا x في الاشتقاق ديال زد و كاري اللي هو الفاريابل، يعني جوج زد في x. إذا la dérivée partielle de la fonction f par rapport au z, x et y sont des constants sur l'unité l'état y et de zx. D'abord غادي نحدو la différentielle de la fonction f، غادي نجمعو فيها كاع هاد لي ديريفي بارسيل اللي كنا حسبنا بثلاثة بيهم، يعني la différentielle partielle de la dérivée partielle de la fonction f par rapport à x في المرة الأولى. عندنا واحد الطريقة سهلة، غادي نكتبو كاع لي فاريبل اللي عندنا ديال لا فونكسيون f. عندنا x y et z. إلا درنا لا ديريفي بارسيال دو لا فونكسيون f par rapport à x، يعني هاد الجوج اوتوماتيكمون y et z غادي يكونو دي كونستون. ولا درنا par rapport à y x et z غادي يكونو دي كونستون. ولا درنا par rapport à z x et y غادي يكونو دي كونستون. إذن la dérivée partielle de la fonction f par rapport à x قلينا y et z d de x زائد la dérivée partielle de la fonction f par rapport à y، يعني x et z des constants d de y plus la dérivée partielle de la fonction f par rapport à z x et y des constants d de z. صافي حنا حددنا la différentielle de la fonction f.